متجوزة؟ من سنتين، وكنت مستنية الوقت المناسب عشان أقولك. يا غدا أنت كبرتي وأنا كمان كبرت، أنت هيبقى لك حياتك وأنا هبقى لوحدي. مش هتبقي لوحدك، هبقى معاكي. أنا راجلك، مش أنت اللي كنت بتقولي كده؟ يا بنتي أنا مش أنانية، ومش هقبل إني أربطك جنبي طول عمرك. لا أنانية، أنت اتجوزتي كمال علشان عايزة تتجوزي، مش عشان تبقي أنانية. مش حرام إن الواحد يدور على أمان لنفسه؟ أمان؟ أمان مع كمال؟ مع راجل؟ مش أنت اللي طول عمرك بتقولي لي إن الأمان في البعد عنهم؟ أنت اللي نقطة ضعفك الوحيدة إنك حبيتي مصطفى أبو حجر؟ افهمي بقى يا غادة، افهمي بقى، كمال مش مصطفى أبو حجر. أنت قلتي لي إن كلهم مصطفى أبو حجر.